مساء الخير على حضراتكم مشاهدينا الكرام أينما كنتم. بيتجدد اللقاء اليومي مع حضراتكم وحلقة جديدة من برنامجكم أصداء الملاعب. العديد من الأخبار والمستجدات على الساحة الرياضية المحلية والعالمية من خلال حلقتنا اليوم ومن خلال الجزء الإخباري الأول، وهيكون معنا فقرتين حواريتين هيشرفنا فيهم ضيوفنا الكرام. في الجزء الحواري الأول كابتن محمد السيد حارس مرمى الإسماعيلي السابق، والحديث عن منتخبنا الوطني الأول واستعداداته خلال المرحلة الحالية في اللقاءات الهامة أمام إثيوبيا وبوركينا فاسو يوم 5 ويوم 9 سبتمبر، والحديث أيضا عن الدوري المصري الممتاز حتى الجولة الخامسة. هنتكلم كمان في جزء حواري آخر مع ضيفنا أستاذ نصر محروس الناقد الرياضي، والحديث عن الكواليس التي تحدث في الوسط الرياضي، كواليس الأندية، ونتكلم على كل استعدادات الأندية لخوض موسم جديد. ماذا عن هذا الموسم اللي بيعد أيضا موسم استثنائي بمشاركة 21 فريق؟ مستجدات بدأت تظهر في الإدارة الفنية للأندية. هل الأندية بتصبر على ده أم هيتم تغيير المديرين الفنيين في هذه المرحلة الحساسة؟ كل ده وأكتر وتفاصيل أخرى عن اللعيبة، غرف خلع الملابس، التحكيم، خط سير كمان الدوري المصري في الجولات المختلفة، والأندية القمة اللي أصبحت نتائجها مفاجأة عكسية خلينا نقول، لأنه الكل متخيل أنه أندية قمة مع مراحل إعداد قوية جدا سواء كانت خارجية أو حتى داخلية، أنه النتائج هتكون محسومة، أنه الفرق دي هتكون في الصدارة، وأنه نسبة الخسارة بالنسبة لها مش هتكون كبيرة. لكن شفنا مفاجآت كبيرة جدا من خلال هذه النتائج، والكبار يهزمون ويتعادلون ونتائج أخرى غير متوقعة. كل هذه التفصيلات من خلال أيضا هذا الجزء الحواري. هبدأ مع حضراتكم سريعا بآخر الأخبار والمستجدات على الساحة الرياضية، والحديث عن منتخبنا الوطني الأول واستعداداته خلال الفترة الحالية ولقائه مع إثيوبيا في الجولة السابعة من التصفيات اللي بيحتاج فيها الفراعنة لتحقيق انتصار في المواجهة للاقتراب أكثر من التأهل إلى بطاقة كأس العالم 2026. المنتخب الوطني هيلتقي مع إثيوبيا على ملعب استاد القاهرة مساء يوم الجمعة 5 سبتمبر بإذن الله. خلينا نقول كمان أن منتخب إثيوبيا بيصل للقاهرة صباح الغد استعدادا لهذه المنافسة، وطبعا الميران بيكون على الملعب الرئيسي اللي بتقام عليه المباراة. بيحل منتخب مصر ضيفا على نظيره الإثيوبي زي ما قلنا لحضراتكم في 5 سبتمبر في مواجهة حاسمة لهذا المشوار. المجموعة الأولى فيها بوركينا فاسو، سيراليون، إثيوبيا، غينيا بيساو، وأيضا جيبوتي. موقف منتخب مصر في جدول ترتيب المجموعة الأولى بتصفيات كأس العالم: مصر برصيد 16 نقطة في الصدارة، بوركينا فاسو وصيفا في رصيد 11 نقطة، سيراليون 8 نقاط، إثيوبيا 6 نقاط، غينيا بيساو 6 نقاط، وجيبوتي نقطة وحيدة. أما السيناريوهات الثلاثة للتأهل، السيناريو الأوضح هو الفوز على إثيوبيا وبوركينا فاسو والتأهل المباشر إلى كأس العالم. السيناريو الثاني التعادل مع إثيوبيا والفوز على بوركينا فاسو، وبشرط تعثر بوركينا أمام جيبوتي وفشل سيراليون في الفوز على غينيا بيساو وأيضا إثيوبيا. أما السيناريو الثالث هو الفوز على إثيوبيا والتعادل مع بوركينا فاسو بشرط فشل بوركينا فاسو في الفوز على جيبوتي وعدم فوز سيراليون على غينيا بيساو وإثيوبيا. كابتن أسامة نبيه المدير الفني لمنتخب الوطني للشباب تحت 20 عاما يمكن أعلن عن قائمة الفراعنة اللي بتستعد للدخول في معسكر شهر سبتمبر استعدادا لكأس العالم تشيلي 2025. يمكن قائمة منتخب الشباب جت كالتالي: حراسة المرمى عبد المنعم تامر من نادي زد، أحمد وهب من المصري، أحمد منشاوي من الاتحاد السكندري، حازم جمال من الأهلي. في خط الدفاع أحمد عبدين، معاذ عطية من الأهلي، محمد سمير ومهاب سامي من إمبي، معتز محمد وأحمد نايل من حرس الحدود، عبد الله بوستنجي في زد، ومؤمن شريف من الاتحاد السكندري. أما خط الوسط والهجوم: ياسين عاطف، عمر سيد معوض، محمد عبد الله، محمد هيثم من الأهلي، سيد سفاجة، حامد عبد الله من إمبي، أحمد وحيد غزل المحلة، تيبو من ماينز الألماني، عمر خضر من أستون فيلا الإنجليزي، أحمد خالد كاباكا
حكا من زد اف سي، سليم طلب من هيرتا برلين الألماني، عمر عبد المجيد من هامبورغ الألماني، محمد السيد من الزمالك، رضوان حمزاوي من أوكسير الفرنساوي، وعمرو بيبو من أراوا السويسري، كمان أحمد شرف من المصري بورسعيدي، أدهم كريم من الجونة، أيمن أمير من الزمالك. بيدخل طبعا منتخب مصر للشباب بقيادة أسامة نبيه معسكر جديد ضمن برنامج الإعداد لبطولة كأس العالم المقرر إقامتها في تشيلي في الفترة 27 سبتمبر إلى 19 أكتوبر للعام 2025. منتخب مصر المشارك في كأس العرب اللي يمكن بيتوجه إلى الإسماعيلية لبداية المعسكر هناك استعدادا للقاء تونس وديا ضمن برنامج الإعداد لبطولة كأس العرب ديسمبر المقبل. كمان بتقام المباراتين يوم 6 و9 سبتمبر باستاد هيئة قناة السويس في يعني وداع خالد الدرندلي نائب رئيس اتحاد ودكتور مصطفى عزام المدير التنفيذي في طبعا وداعة عفوا. منتخب مصر تحت 17 سنة أمام العراق في بطولة كأس الخليج للشباب. دي أحد طبعا اللقاءات اللي يمكن يعني لم يحظى فيها منتخب مصر بالنتيجة الإيجابية للأسف. 5 جولات في الدوري المصري، بينفرد بصدارة 5 قوائم ذهبية بالإيجيبشن ليج. الفريق الأول لكرة القدم في النادي المصري يمكن حقق أرقام مميزة جدا خلال أول 5 أسابيع من عمر مسابقة الدوري المصري الممتاز. يمكن كان آخرها الفوز على كهرباء الإسماعيلية برباعية نظيفة في الجولة ال5، وبيستعيد صدارة جدول المسابقة برصيد 11 نقطة بعد ما كان الزمالك هو المتصدر في خلال هذه الفترة. المصري تفوق على كبار البطولة الأهلي الزمالك وبيراميدز، وما اكتفاش المصري بورسعيدي بصدارة الدوري فقط بل اقتنص صدارة قمة أقوى خط هجوم في البطولة برصيد 13 هدف. كمان انتزع عبد الرحيم دغموم صدارة الهدافين برصيد 4 أهداف وصانعي الأهداف برصيد 3 أهداف أخرى. يمكن الفريق البورسعيدي نجح في تخطي أول 5 أسابيع دون هزيمة بعد ما فاز في 3 مباريات وتعادل في مباراتين. كمان تصدر المصري 5 قوائم ذهبية في البطولة المحلية، وأكد تفوق البورسعيدي. يمكن جت الإحصائيات: 1 صدارة الدوري برصيد 11 نقطة، أقوى خط هجوم سجل 13 هدف، صدارة الهدافين لعبد الرحيم دغموم 4 أهداف، في صانعي الأهداف أيضا عبد الرحيم دغموم بواقع 3 أهداف، وبلا هزيمة. يمكن فاز في 3 مباريات وتعادل في مباراتين أخريتين. اجتماعات مكثفة في الأهلي لحسم ملف المدير الفني اللي يعني قد يكون هذا الملف بيتم حسمه بشكل سريع جدا مع بداية الدوري. لجنة التخطيط في النادي يمكن بتواصل اجتماعاتها المكثفة لحسم ملف المدير الفني الجديد للفريق بعد قرار توجيه الشكر للمدرب الإسباني ريبيرو ورحيله عن القيادة الفنية. يمكن بيتم البحث عن عدة سير ذاتية للمدربين، فيها بتسعى الإدارة لاختيار المدرب الأنسب القادر على إعادة الفريق سريعا لطريق الانتصارات، خاصة مع ارتباطه بمنافسات قوية على المستويين المحلي والقاري. يمكن لجنة التخطيط بتضع في الاعتبار أيضا خبرات المدرب الدولية وقدرته كمان على التعامل مع الضغوط الكبيرة، بالنسبة كمان إلى سجله التدريبي لازم يكون حافل في البطولات الكبرى. الكلام كان أيضا خلال الساعات القليلة الماضية وخلال هذا اليوم تحديدا أن في كلام عن كابتن حسام بدري أنه قد يتولى المهمة خلال الفترة الحالية وبشكل عاجل، ويتم الاتفاق مع نادي الليبي في الفترة الحالية للاستغناء عن خدماته. هل ده كلام في إطار الشائعات؟ يمكن أنا بلاحظ أنه دايما لما بيخرج الخبر في إطار شائعات ما بيتمش تحقيقه، بالذات لو حصل تسريب قبل ما يتم الإعلان عن المدير الفني. فهل يكون هو كابتن حسام البدري أم هي في إطار الشائعات ويتولى مدير فني آخر فليكن مدير فني أجنبي؟ لسه المعلومات مش موجودة حتى الآن، ولكن هيتم اتضاح الرؤية خلال الساعات القليلة القادمة. جون إدوارد المدير الرياضي لنادي الزمالك يمكن عقد جلسة مع المدير الفني البلجيكي فيريرا خلال الساعات اللي فاتت لمناقشة أسباب الخسارة أمام وادي دجلة بهدفين مقابل هدف في المباراة اللي فاتت في الجولة ال5 من بطولة الدوري. يمكن بتشهد الجلسة طلب تقرير فني عن كل ما يخص المباراة من قائمة وتشكيل وتغييرات وأداء اللاعبين، بالإضافة لمغادرة الملعب قبل ثواني من نهاية الشوط الأول. يمكن جلسة
ادوارد كمان فيها استفسار لمجلس الإدارة عن أسباب الخسارة وتفريط الفريق في صدارة الدوري، ويمكن طلب يعني رأي حول إقالة فيريرا في الوقت الحالي من عدمه. يمكن الزمالك خسر أمام دجلة بهدفين مقابل هدف وفرط في صدارة الدوري واللي بيحتل الوصافة حاليا برصيد 10 نقاط بالفوز في 3 مباريات والتعادل في واحدة وخسارة أخرى. بيستعد كمان الزمالك لمواجهة المصري في الجولة السادسة من بطولة الدوري اللي هتكون الساعة 8 مساء اليوم السبت القادم 13 سبتمبر في استاد برج العرب في اسكندرية. دي كانت أبرز الأخبار، ولكن في تفاصيل كثيرة عما يحدث في الوسط الرياضي، عن الأندية المصرية كرة القدم، عن منتخبنا الوطني اللي بيمر بمرحلة هامة جدا في انتظار لقاءين هامين أمام إثيوبيا وأمام بوركينا فاسو يومي 5 و9 من شهر سبتمبر الحالي، والكثير من الكواليس الأخرى هنتكلم عنها بشكل أكثر استفاضة من خلال الجزء الحواري القادم مباشرة بعد الفاصل. وكابتن محمد السيد حارس مرمى الإسماعيلي.